غريبة، أنا قلت لحالي بلقاك زعلانة وتبكي. وليه وتبكي؟ إن كان تقصد اللي صار بيني وبين نهار، ترى ما هو لحاله اللي عافني وطلقني، وأنا بعد عفته. يا بنت الحلال، ما يصير هيك. لعاد يضربني ويطلقني، والله ما رجع له أبد. أقول يا وضحة، لو نهار تزوج وحدة ثانية تزعلي؟ اللي بيننا انتهى وكل واحد راح بطريقه. أنا فكرت إني أتزوج حرمة عاقلة رزينة تصوني وتصون العشرة اللي بيننا. أنا ودي إياك زوجة لي على سنتين ورسولة. تتزوجني؟ إيه، والليلة قبل باكر. يا هلا والله، يا هلا، يا حلاتك، يا زينك، يا نعمة. ها، عرفت وين الصندوق؟ إيه، عرفته. أنا وداس المشوار يا مال مراعي، ما توخر كثير، وديش مني شيء؟ تسلم، ما ودي شيء، ودي أرتب المحرم. زين، لكن لا تتعبين حالك كثير بالشغل، ها؟ سلام عليك. بأمان الله. ودي ألبس هذا العقد لجل أتزين بي لنهار. من سألني عنه أقل له كان عندي من زمان وما ألبسه. اللئيمة طلعت دفنيته بالمحرم لجل هيج، ودهياك تسكن ببيتها لجل تحرس لها ذهبها ومالها. والحين وش ودك تسوي؟ اسمعيني زين، وتنفذ اللي قلت عليه بالحرف الواحد، وما تغلطي أي غلطة. الحقونا يا ناس، طحانة، الحقونا يا ناس، تخونا.